مساء الخير على الجميع يا جماعة. زي ما وعدتكم أنا اليوم هيك لقطة شخص هيك يعني خطفته علشان أقدر أطلع معه لايف. أوكي، الإنسان هذا هو صديق وعزيز على قلبي. بقدر أحكي عنه مذيع مثقف ومحاور ذكي، فالله يعيني. اوكي، وانا بعمري ما شفت فيكتور الا خلف المايك، فاليوم هو امام الكاميرا، وانا هلا راح اقلب الكاميرا وراح اساله وراح هيك نغوص شوي بنفسيته وحياته بس المهنيه طبعا لفيكتور. فخلينا نرحب فيه. هلا حقلب الكاميرا، طول الوقت حتضلك انت قدام الكاميرا، انا ما راح ابين معك. اوكي، انا بس راح اسالك. مرحبا فيكتور. مرحبا، يسعد مساكي ومسا كل اللي عم بيتابعونا. واسمحي لي بالبدايه بناء على الكلام اللي تفضلتي فيه، اول شيء انت ما بتلقطي، انت محبتك واحترامك ومحلك كبير بوسط كل الناس اللي بيعرفوك، وهذا مش شهاده مني انا، هيدي حقيقه دامغه يعني. هاي الشهاده بعتز فيها منك والله يا حضرتك من السيدات يلي بيعتز فيهم وطننا العربي كله سوا، مش بس بكندا هون. ومش عم بقول هيدا الكلام هو محاباة او انه هيدي من صماصيم قلبي، وهيدا هو الواقع يعني. يا الله يا فيكتور. بالبداية بدي اقول لك يعطيك الف عافية. الله يعافيك. وانت من الاشخاص ناريمان يلي برغم كل الظروف المحيطة بتعرفي تبتسمي وبتعرفي تحترمي وبتعرفي تحبي من كل قلبك، فلذلك ضروري اقول هالكلمات ببدايه لقائنا انا وياك. والله يا فيكتور يعني شو بدي اقول لك، هاي شهاده بعتز فيها والله، انك هيك احرجتني بكلامك الحلو. عن جد شكرا. صدقيني انت من الاشخاص خلينا نقول السيدات النادرات بزمننا نحن. احترامك كبير ومكانتك حلوه دائما، وصداقتك صداقه للعمر، بالرغم من انك انت بتتميزي بمواهب كثيره. عندك مثلا خبرة بمجال المسرح، عندك إطلالة كمان إذاعية حلوة من خلال كل النشاطات اللي بتقومي فيها. فهالشي هيدا بيخلي من نريمان قلب يعرف يخاطب قلوب تانية. الله الله الله، بشكرك والله. هاي الشهادة وراح أخليها هيك يعني العمر كله عندي على صفحتي. يا ريت لو بقدر هذا الكلام هيك نفسه هيك أحطه هيك بفيديو لحاله. على العموم فيكتور، انت صديق وعزيز، وانت من الشخصيات اللي يعني انا بفتخر بصداقتهم. وانا بدي اسال على طول، كثير امرات بحب اعرف بداياتك فيكتور. بداياتك كانت في لبنان بعتقد. في لبنان صحيح. يا ريت تحكي لي قصتك مهنيا طبعا. مهنيا، بس انا قبل هذا السؤال في سؤال. اوكي تفضل. اوكي، شوف السؤال بجر سؤال. يعني قبل هذا السؤال، انه انت اخترت تكون مذيع او الصدفة هي اللي صنعتك مذيع؟ بصراحة اول شخص دفشني بهذا الاتجاه كنا على ايام الدراسة، خلينا نقول الابتدائية. نعم، الصف الخامس ابتدائي. بتعرفي الحصص الدراسية بالماضي كان في عنا حصص للأدب العربي، الاستظهار يلي هو كنا نقول فيه أشعار عربية وهيك. فبهالمرحلة هيدي في زميلة لإلي على مقاعد الدراسة. عفوا، هاي هاي سلم عليك. هاي هلا باش بسلم عليك. شفتي أحبابك كتير. الحمد لله. فكنا نقول استظهار بالصف وهيك، فكل ما اطلع انا اقول قصيده او اي شيء هيك تيجي حرام تقول لي شايفتك انا مذيع، مش شايفتك انه انت شخص بس عم بيقول شعر ويقرا وهيك. يعني هي زرعت الفكره براسك. زرعت الفكره. اوكي. وانا كان عندي يعني شويه ميل. ما كنت يعني بتعرفي يعني عم نحكي كان عمرنا كنا صغار يعني. وانت عن جد ما شاء الله عنك فيكتور، انت صوت اذاعي يعني بتنعرف بين 100,000 صوت وصوت والله. بتعرفي بعملنا نحن ناريمان بصير الصوت او الشكل هو العلامه التجاريه لإلك، بصير مربوط فيك.
يعني في كتير ناس بيحبوك خاصة من خلال الإذاعة، بيحبوك بناء على فكرك، على صوتك، وعلى المادة اللي بتقدميها، المادة الإذاعية. إذا حبوا هالمادة اللي بتقدميها بصيروا يحبوك أكثر، وإذا ما حبوها بالقليل بصيروا بيعرفوك إنه هذا فلان الفلاني، هيدي العلامة التجارية اللي تابعة له. ايوه. فحتى نرجع لهالمرحلة هيدي كانت هي هونيك، وزرعت فيها هالفكرة، وأنا كان عندي ميل نعم. على الموضوع هذا. فبعد فترة قريبة بتفتح إذاعة بالمنطقة اللي أنا ساكن فيها، بالمدرسة اللي أنا كنت عم بتعلم فيها. كان اسمها الإذاعة 2000. عم نحكي نحن بالثمانينات، أول الثمانينات يعني. نعم. بمعنى نحن كنا باسم الإذاعة سابقين العصر اللي كنا فيه. وهو بالفعل الإذاعة كانت مميزة، لأنه نحن كنا على موجة الأفام، وعلى آخر موجة الأفام. وبتعرفي الأفام كانت بالماضي هي موسيقى، ما كان في حكي، ما كان في برامج وهيك. اوكي، لا ما بعرف، هلا عرفتها منك. مع الوقت تطورت هالفكرة هيدي، صارت الأفام مثل الأم لبل، يعني صاروا بالفعل مثل بعضهم. يعني صرت بتسمعي برامج، بتسمعي أغاني قديمة، مثلا فيروز نادرا ما كنت تسمعيها على الأفام، كانت أكثر شيء على الأم، على الأقل عم بحكي بلبنان بهيديك الفترة يعني. نعم. فمن هون حتى ما نسترسل أكثر يمكن بهالموضوع، بلشت فكرة من هون، وبلش الحب أكثر وأكثر لهالمجال هيدا. أنا ربيت ببيتنا ريمان بنحب الناس، وما بنعرف بغض النظر من هو الشخص، بنحبه مثل ما هو. فهالشي هذا انعكس من أمي وبي ومن إخواتي علي أنا شخصيا. واضح. أخليكي فبحب الناس بدون سبب، وما بسعى لأعمل مصلحة مع أي حدا. ما بهمني إنه يكون عندي مصلحة، بهمني الشخص مثل ما هو، بدون ما ضايقه، بدون ما أزعجه، وبقبله بحياتي مثل ما هو. وهون بقولها دايما بحيالله مكان تكون موجود فيه. أنا بالنسبة لإلي زعلي بيطول دقيقة، يمكن يطول دقيقتين بس مش أكثر. يا الله يا الله، ما أحلاك فيكتور عن جد. نكمل هلا. بعد هيك انت انتقلت للحرفيه، يعني صحيح. انك تحترف الاذاعه. بلشت بهيدي الاذاعه اللي كانت 2000. نعم. من بعدها بنتقل لاذاعه ثانيه كانت كمان اذاعه افضل من الاذاعه اللي كنت فيها، على اعتبار انه اذاعه كان فيها ماديات اكثر. نعم. من ناحيه الحب الاول والتجربه الاولى كانت 2000 بحياتي هي الاهم يعني. والله يوجه الخير لكل الزملاء اللي اشتغلنا معهم سوا، لانه صاروا كمان بمؤسسات اعلاميه كبيره بلبنان. فالمهم انتقلت من هاي الاذاعه لاذاعه ثانيه، بعدين اشتغلت تقريبا ب9 اذاعات ببيروت قبل ما اطلع على كندا. نعم. ولوصولي لكندا هون، وانا دائما بحب اذكر الله يطول بعمرها الصديقه والزميله كوليت درغام. التقيت فيها بالاتوبيس اول ما وصلت على مونريال. كوليت درغام. نعم. وقالت لي شو عم تعمل فيكتور؟ قلت لها واصل هذا اول اسبوع. قالت لي شو رايك تتسلم معي باذاعه؟ كنا بويست مونت، كان في اذاعه اسمها CFMB، اذاعه مثل الاذاعات الثانيه اللي تعنى بالاثنيات المختلفه اللي جايين من كذا بلد. فكان في برنامج مصري وكان في برنامج لبناني لكولات. قالت لي شو رايك، انا عندي ساعتين، تحب تشترك معي؟ قلت لها ما في مشكله ابدا. فاشتغلت، اعطيتني بتذكر 3 دقائق ل 5 دقائق اسبوعيا من هالساعتين اللي عندها، وكان وجه خير علي. من بعدها اشتغلت ب3 اذاعات ثانيين، ل3 اذاعات بعدين حملوني للتلفزيون لفتره تقريبا يمكن 15 سنه بتذكر. نعم. ومن التلفزيون تعرفت على اذاعه الشرق الاوسط اللي بوقتها كانت عم تبتدي. هذا باي سنه الحكي اذاعه يعني الشرق الاوسط؟ الشرق الاوسط بلشت بال95. نعم. فبال95 تعرفت على توني كرام اللي هو صديق وزميل، وهو اللي كان كمان فتح ذراعه لإلي. قال لي من خلال تحضير للقائنا للتلفزيون بهيك فتره، شو رايك انه تشتغل معنا باذاعه؟ صحيح رح نكون على موجه خاصه، بس شو رايك تحط ايدك معنا؟ قلت له انا على الرحب والسعه، انا هذا المجال بحبه وما عندي ولا اي مشكله. فبلشنا مع توني، وليك الايام من 95 لل 2025 يا الله كبرنا نحن والمستمعين سوا. كبرتوا انت والمستمعين والاذاعه. الاذاعه طبعا اكيد. هلا الاذاعه بالمناسبه صارت اكثر من اذاعه،
وانا بفتخر طبعا بكل زميل وزميله، وبحبهم كلهم صاروا عائلتي الثانيه. عائلتي الثانيه بالمناسبه كثير كبير، نحن عائلتنا كبيره، فعائلتي الثانيه صارت اكبر بكثير من عائلتي الاولى. قديش حلو الواحد يحكي هيك على زملائه انهم هدول هم العيله، وفعلا لانك بتلتقي معهم يمكن اكثر ما تشوف عيلتك. اكثر ما بشوف عائلتي، وبالفعل الزماله شغله كثير مهمه. لدرجه انا بتعرفي بطبعي ناريمان بحب امزح. هلا على الهوا معودين علي الشخص الرسمي اللي خاصه بالاخبار انه على طول جديه واشياء مثل هيدي، فانا بالحياه بحب امزح. فكل واحد من الزملاء عود علي بمزحه معينه، حتى صايرين بيحفظوا، بسميهم انا كليشيهات. الافيهات تبعت فيكتور، تعابير بيستعملها فيكتور معه. وانا بعرفك فيكتور، انت كثير دمك خفيف، وامرات هيك عن جد بتخليني اضحك من كل قلبي. يمكن هذا يعني نفسي عن جد الناس تعرفه، عن جد فيكتور من الناس اللي دمها عسل والله. في بتعرفي صديقات مشتركات بيناتنا واصدقاء. نعم. بذكر الله يطول بعمرها يلي هي لولو ابو رمضان. لولو ابو رمضان، واحنا كمان بنحييها من هون. الصديقات الخفيفات الظل، وعندها فكر حلو وقلب حلو. والله. فكنت كل ما اشوفها مثلا نكون باي نشاط، نعم، كنت صار لي دقيقه شايفها، نعم، بعد دقيقه اشوفها الا لولو وقت لي خير حرام هي تلتفت هيك بانتباه كلي. الا وينك ما عم اشوفك؟ اللي ما هلا شفتك يا فيفا تاخذها بجد هي. ارجع بعد 3 دقائق لا لولو وقت تلتفت بانتباه كمان كله. لا معقوله هيك ما عم اشوفك؟ يا الله يا فيكتور. في صديق لإلي بحب انا بس رد على التليفون طبعا برد ممازحا مثل ما سمعتيني قبل شوي، بقول لهم ما في حدا قالوا. في حدا قالوا. قبل شوي عملها على فكره، عمل مكالمه مع زميل صديق لنا وقالوا ما في حدا. هاي حلوه فيكتور. طب فيكتور بدي اسالك سؤال، انت ما حاولت تشتغل بالتلفزيون؟ بصراحة من بعد الفترة اللي اشتغلت فيها هون ما يعني أنا بعتبر حالي ما عندي طموح كثير. أنا من الأشخاص اللي بيقتنعوا إذا بيتي مثلا أوضة وبراد وغسالة بقتنع بالأوضة وبراد وغسالة. ما عندي طموح كثير. إجاني فرص عمل لبرا مرتين على الخليج العربي، ووقتها كنت أنا يعني بقول إنه إذا رحت من هون يعني هجرة ثانية. أنا جيت على كندا مهاجر. نعم. فقلت هجرة ثانية ما بدي أروح أرجع عن جديد بلش حياتي بمجتمع جديد وهيك. وحب الإذاعة والتلفزيون بدمي، يعني أنت بتعرفي ناريمان وين ما بنكون بينطلب منا يمكن نعمل لقاء هيك عفوي بدون هذا بيكون الشخص حاضر. صحيح. بيكون لقاء يلا. ايوه والله، هذا احلى لقاء بالنسبة لي لهلا. بس فيكتور شو بدي احكي لك؟ طبعا يا جماعة الخير في شغلة بدي احكيها كثير مهمة. فيكتور كان عنده برنامج اسمه ما خلصت الحكاية، وكان فيكتور إلي الشرف انه اكون انا في احدى هاي الحلقات والله. فيكتور عمل لقاءات حوارات مع شخصيات لا تعد ولا تقصى ولا تحصى، شخصيات ثقافية وأدبية وسياسية وفنية. مزبوط فيكتور؟ بالفعل. وهالبرنامج هو أخذ أكثر من شكل. هيدا بلش قديما بسنة 2008 ناريمان. 2008 كان اسمه رحلة على متن الكلمة. حلو العنوان. بعدين قبل كمان كان له اسم ثاني. كان الهدف يعني حتى طبعا نحط اللي عم بيتابعونا بالصورة. نعم. هو كان الهدف انه نضوي على الوجوه اللي بنعتز فيها، يعني الناجحين بمجتمعنا، ان كانوا اطباء، ان كانوا مهندسين، ان كانوا شعراء، ادباء، فنانين، رسامين، النبوغ العربي بالوطن الثاني لهم هو الهدف الاساسي كان لهالبرنامج. حلو. هلا بمرحله معينه راح اكثر للشعر لانه كان عندنا شعراء كثير، وطبعا بتعرفي ناريمان حضرتك وقت كنت ضيفه كنا حكينا عن تجربتك المسرحيه وحكينا عن امور ثانيه. صحيح. مع اصدقاء ثانيين حكينا عن
الأدباء، عن الشعراء، عن التاريخ الحلو، مم. الماضي الحلو اللي عشناه. حكينا كثير عن الأغنيات القديمة اللي كان فيها شعر حلو وموسيقى حلوة. يا سلام، الزمن الجميل. الزمن الجميل صحيح. كان مدة البرنامج 2.5 ساعة، عادة 2.5 ساعة، يعني بدك أكثر من مذيع لحتى يكون في تنويع ويكون في حركة أكثر وهيك. اوكي. فكانوا 2.5 ساعة بالنسبة لي أنا لعب، كانوا عم بلعب بينج بونج أنا والضيوف. انت مذيع متمكن فيكتور، عن جد مش بوجهك يعني مش بس هذا الحكي انا بحكيه، وانما اي حدا التقى فيك سمع صوتك عملت له شغل، الكل بقول انه فيكتور يعني مذيع متمكن، محاور ذكي جدا. وفي شغله بدي احكيها كمان فيكتور، انت قبل لا تشتي علينا الدنيا انت عندك قناه على اليوتيوب. صحيح. شو اسم القناه؟ هي باسمي انا فيكتور دياب. نحن بفتره هي اخذت كمان اكثر من اسم. اوكي. بفتره كنا دياب برادرز على اساس الاخوين رحباني. الاخوين دياب. ايوه. بمرحله معينه كنا كندا والعالم، وكان الهدف هو اكثر من انه فن واخبار وهيك. كان الهدف انه نغطي اخبار سياسيه من وطننا الام، خاصه من لبنان بهذيك الفتره. بقينا يعني اشتغلنا كثير على هالقناه، بعدها موجوده طبعا. نعم. كمان من خلالها كان عندي لقاءات كثيره مع المنتديات العربيه. يعني تجمع منتدانا، الجلجامش، التجمعات العربية الموجودة عندنا هون. نعم. واشتغلت فترة كمان مع الشاعرة هتاف صادق. صحيح. نقدم لها تحياتنا من هون. طبعا ست هتاف السوقي صادق من الشاعرات المتميزات اللي قل نظيرهم هلا في عالمنا اليوم، ما بقى في مثلهم. شاعرة الأرز، هي ملقبة بشاعرة الأرز. عملنا رحلة عمر أنا وياها، ورحلة عمر كانت كمان عملنا أكثر من حلقة. نعم. وعملنا نشاطات ثانية كمان أنا وست هتاف. عملنا، أنا بعتز إنه أنا كمان من المؤسسين لصالون هتاف الشعر الثقافي في كندا. أوكي. وهون بوجه تحية طبعا للي كانوا كمان بهذه الفترة هيدي. الصديق الكبير أسامة أبو شقرة، وأنا كمان بوجه له تحية. دكتور علي حرب، خالد عبد الباقي وزوجته إيمان كمان بوجه له تحية. وما ننسى كمان الدكتور والقام الشعري اللي هو محمد توفيق صادق. نعم. ما بقى يتكرروا. صحيح. يعني ذكرتي اسم بحد ذاته هو التاريخ من البحور الشعرية الجميلة، من القصايد. صحيح. يلي مش مين ما كان بيعرف يكتبها. وهالإنسان هذا مش لأنه صديق بس أو لأنه هو زوجة لست هتاف وهيك، من الشعراء الكبار جدا، يعني من الخمر العتيق. يا سلام. ما بقى في منهم هود يا العالم. سلام. يعني فعلا. آخر طبعا هو اسم الله عليه، يعني هو ما بدي أقول نهر، هو بحر من بحور الشعر. صحيح. بكفي الألفية اللي عملها، يعني بتقري كل خلينا نقول صدر وكل بيت شعر بتقري من هالألفية هيدي، تحسي حالك بعالم آخر، تحسي حالك إنه بعد جاي على بالك إنك تسمعي. بتعرفي بالشعر ممكن نوصل لمطرح يكون في نوع من الرتابة، فهو سبحان الله يعني بمكانه الطبيعي بهالفكر هيك الشارق بعالمنا الحلو. قصايده في قصايد كنا نسمعها أكثر من مرة، وكل مرة نقول يا الله حلو برجع اسمعها. وبنرجع بنسمعها منه وبنرجع بنسمعها. يا الله يا فيكتور. صحيح. طبعا بنقدم تحياتنا تحية كبيرة لأشخاص ما بيتكرروا أبدا أبدا أبدا. الدكتور محمد توفيق صادق، هتاف صادق، شعراء احنا بنفتخر فيهم يعني هذول الناس تركوا بصمة. طبعا. بصمة بالشعر وبصمة بحياتنا ما رح ننساهم، وما في مثلهم. وانت كمان ما في مثلك يا فيكتور. خليك يا رب. تعرفي نريمان الحلو كمان انه عرفان الجميل. ايه. لناس بنلتقي فيهم بالحياة، تجمعنا فيهم ايام حلوة. نعم. هودي الناس اللي عندهم عرفان جميل هون نتمسك فيهم، مش بس بايدينا
مسك فيهم بكل شيء ممكن انه يربطنا فيهم صحيح. ربطه قويه. حلوة هاي بتوديني لسؤال هيك. صار معك خيبة أمل من بعض الأصدقاء يا فيكتور؟ ما بدي يكون كثير شاعري. خيبة الامل كثيره، بس انا ما بتطلع. كيف تتصرف معها؟ كيف؟ نفسي أعرف. ما أنا من الأشخاص اللي ما بيحبوا يحاسبوا. ما بتحاسب. بكره المحاسبة يعني. مشان هيك قلت لك قبل شوي إذا بزعل زعل بيطول دقيقتين. ما بعرف بضل دائما بفتش عن عذر للشخص اللي مثلا خيب لي ظني او خيب لي املي بمطرح معين. ايوه. بس بقول معلش، لانه الحياه اليوم مش كلها سعاده. في اوقات ناس نحن بنظلمهم بحكمنا عليهم، اما يمكن بهاللحظه هيدي هو مريض بس انا ما بعرف، يمكن هو حزين بس انا ما بعرف، يمكن هو ببلده موجوع انا حاسس بوجعه لكن ما في اعمل اكثر. شو الكلام الحلو، يا الله يا الله يا فيكتور. صدقيني نريمان انه بالنتيجه نحن بهالحياه نحن زوار، نحن موجودين اليوم. هلا قبل شوي مثل ما كنا عم نحكي على التليفون في كثير اصدقاء فلوا من هالحياه هيدي، راحوا لدنيا البقاء مثل ما بنقول دائما. فلذلك الانسان الواعي والانسان اللي بيفكر كثير بخيو الانسان، مش بالانسان يلي على طول بده يزرع له كرب واذى بحياته. والله يا ريت الناس تفكر زيك، يا ريت الكل كان احنا هلا كلياتنا عايشين بخير ومحبه وسلام. والله يا ريت، لانه يمكن احلى شيء الانسان بيحب يحصل عليه بحياته هو السلام، خاصه السلام الداخلي. صح. يعني هو يكون انسان بينه وبين ذاته حس حاله على طول انه في عنده سعاده بقلبه، لانه ما عمل شيء انه يأذي حدا او يزعج حدا او يضايق حدا به. نرجع للقناة يا فيكتور. إلى اللقاء. إلى اللقاء. نرجع للقناة فيكتور، لقناتك. نعم. هلا القناة شو محتواها هلا في الوقت الحاضر؟ بصراحة بالوقت الحاضر صار لي فترة ما عدت عملت شيء جديد عليها، يعني نعم. نوع من الكسل كان. اوكي. هلا انا ان شاء الله رح نرجع نعمل جولة جديدة. في عنا متابعين كثير على هالقناة هيدي. ايوه. بتعرفي شو اسم القناة عشان الناس اذا تدخل؟ يعني اذا بحطوا فيكتور دياب بس فيكتور دياب خلص تمام. ايوه. لانه بصراحة اكون صادق معك نسيت اول هي عنوان مثل الايميل يعني. نسيت اول بارت من مش مشكلة، المهم انه الاسم فيكتور دياب. فيكتور، انا سمعت انك انت هلا بصدد مشروع جديد، ما بعرف اذا انت حاب تحكي عنه. طبعا. هلا انت حكيت لي انه في عندك صديقة كاتبة وعندها مجموعة قصصية قصيرة، وناويين ان شاء الله انكم تقرأوها على قناتك، وحيكون فيها نوع من الدراما، وبعتقد هذا إشي كتير حلو، إشي كتير جديد يعني، وإحنا متحمسين، فيا ريت تحكي لنا شوي عن الموضوع. طبعا نريمان بتعرفي نحن اليوم بعصر السرعة، يعني العالم صار خلقه ضيق. نعم. صارت المعلومات تحصل عليها بطريقة سريعة. فإذا ما أعطيتيها إياها بطريقة حلوة مشوقة حتراجع. فبحس إنه كمل فيكتور. أيوة. المهم عندها الكاتبة هذه بوجه لها تحية، دعاء ألكسان. بتعرفي بالكتابة مش كل ما كان بيروحوا يكتبوا، في ناس بيعرفوا يكتبوا بس ما بيكتبوا بطريقة بتشدك، بتجيبك لعنده. أيوة. فأنا تعرفت على دعاء الله يوجه لها الخير، كل الخير. نعم. تعرفت عليه من فترة طويلة عن طريق الشعر وعن طريق كان عندها محاولات بمجال الصحافة وهيك. اوكي. فاتصلت فيه مؤخرا وقالت لي شو رأيك نعمل هالمجموعات؟ أنا بحب كتير كتابتها. هي شو اسمها؟ دعاء ألكسان. اوكي. الكاتبة دعاء من الجزيرة بسوريا. نعم. من الكاتبات المتميزات اللي عندهم قلم خطير جدا، لأن بتعرفي بالكتابة بدك تشدي القارئ اللي عندك. نعم. فهي بتعرف تستجلب القارئ اللي عندها. أيوة. وتوصل له المادة. عم نحاول هالقصص ناخذ قصص قصيرة نوصلها بطريقة سريعة ما تكون كتير مملة. نعم. لأنه اليوم كثرة الحكي العالم بدها صورة، فنقدم لها إياها بطريقة سريعة ومشوقة وهيك. يعني هو ديجا النص اللي بين إيدينا مشوق جدا. فما بدنا نحرق هالنص هيدا،
ونطول مثلا نعمل 10 دقائق او ربع ساعه، بنحاول انه نقصر لنعمل حوالي 3 دقائق 4 دقائق، نعم، بشكل انه نوصل الفكره ونوصل الرساله اللي بدها توصلها دعاد من خلال هالقصص القصيره. ايوه برافو. تقريبا عندها هي حوالي 25 قصه موجودين، نعم. وفي عندها قصص ثانيه يعني. حبينا نبلش اول شيء بتجربه وحده، بعدين بتجربة. والله بتمنى لكم كل التوفيق، وانا كثير حبيت على فكره الفكره كثير حلوه، بالاخص اذا دخلت فيها هيك موسيقى يعني بتشبه القصه يعني. وانت يعني شو بدي احكي يعني، خلص انا قلت لها لدعت، حكيت معها وقلت لها يعني انه هي طالما مع فيكتور هي بين ايدي امينه خلص يعني. لو هي بعدين شخصيه يعني بالفعل مثل ما قالت ناريمان، يعني هي كتاباتها كتاباتها كثير حلوه يعني. يمكن انا بحكي كثير ما بوصل اللي بدي اقوله، بس يمكن بس تسمعي اول شيء رح نحكي عنه. نعم. يمكن بتبقى الفكره هي 3 كلمات بتوسعهم بطريقه جميله جدا واحترافيه. واو، يعني هاي يعني موهوبه. حرام هي عملت مسلسل الخليج العربي، حكيتني عنه، صار معروف كثير بس هلا ما بستحضره بالذاكره، لكن نرجع نحكي عنه بعدين. اخذ كثير ضجه بسوريا بالخليج بوقتها. كتابتها حلوه، هي كاتبة سيناريو. ايوه. والقصه اللي بتروي لك اياها بتوصل لك اياها بطريقه حلوه، تلبسها ثياب حلوين. ان شاء الله اليوم هيك بلتقي فيك انت وهي باذن الله. فيكتور، بدي اسالك سؤال قبل لا اسالك السؤال الاخير. هلا اول مره بدي ارجع لك شوي لورا. اول مره طلعت فيها بشكل احترافي امام الميكروفون، كيف كان شعورك؟ صعب جدا. بعدني لهلا عندي هيدي الرهبه. احيانا كثير بتشوفي الشخص بس بتشوفيني بتقولي شو مرتاح على وضعه مزبوط، بس هو من جوا بيبقى عم يغلي. يعني شو ديان عم بتطلع دخنه بس العالم ما شايفته. لا يا الله يا فيكتور، لليوم يا سلام. هذا دليل قديش عندك هاي المسؤوليه. يعني أنا من الاشخاص اللي ما بيحبوا يحكوا ليحكوا يعني، خاصة لما تكون عم بقدم مثلا امسية او هيك، بحاول قد ما في يكون مختصر مفيد سريع بدون ما العالم تزهق، ووصل الشيء اللي بدي وصله بخفة بسرعة. وأنا أشهد على هذا الحكي. فيكتور، أنت عملت كتير لقاءات مع شخصيات كبيرة يعني، قيمة وقامة، أدباء وفنانين وشعراء وكتاب وسياسيين. في شخصية ببالك أنت هيك مع حالك بتتمنى أنك تعمل معها لقاء؟ طبعا، ورح أقول لك مين، بس اسمحي لي بالبداية أقول الأهمية دايما مش للمذيع أو للإعلامي أو للصحافي أو للمحاور، الأهمية دايما للضيف. ليش عم بقول هيك؟ لأنه إذا عندك ضيف كتير مهم، نعم، بمجرد ما تسلميه هالطابة، احنا عم نلعب عم نتسلى، نعم، الطابة عم بتوصلي له إياها، هو بالطريقة اللي بردلك الطابة فيها بريحك لإلك، بخليك تستعدي لأنك تفوتي معه عن جديد تردي له الطابة، صح، بيكون تسلية ما بينك وبينه. وهذا الأسلوب موجود عندك. ايه، أنا والله أنا أشهد يعني. هاي بعد خبرتي يعني معك. خليكي نريمان. فأنا بحب كمان مرة أرجع استضيف، أنا كان لي الشرف إنه استضيف أستاذ جورج الراحي، الإعلامي الكبير والمثقف الخطير والإنسان الحكيم المتزن الموضوعي، اللي عنده قلب كبير وعنده حضور إعلامي مخيف بس بمعنى إيجابي مش بمعنى أكيد سلبي. أكيد جورج قرداحي يعني شخصية معروفة، سبحان الله يعني، كل الدنيا بتحبه. أنا بالفعل هيك، ولمست هالشيء لمس اليد كان ضيفي ببرنامجي بما خلصت الحكاية. هذا الحكي بأي سنة؟ مش من كثير يعني، من شي سنتين بتذكر، مش لا حتى ما تكون حتى ما قبل قصة كورونا بشوي. كان هون جورج قرداحي. ليكي شو حلوين عندنا، طلعوا. طبعا احنا لقائنا على الرصيف شايفين.
المهم ايه، فاستاذ جورج ارداحي كان من اجمل اللقاءات، وبحب انه ارجع اعمل معه لقاء ثاني، لانه مثل ما قلت لك دائما الضيف اهم من المستضيف. ليه؟ أيوة. لانه بيعطيكي قديش عنده خبره، قديش عنده هالافق الواسع أيوة. قدامه. وخاصة الاستاذ جورج كمان عنده تجربة إذاعية طويلة جدا، يعني طبعاً. من لبنان لمونتي كارلو الحالة اللي خلقها هو من خلال برامج المسابقات وهيك. صرتي بمجرد ما تقولي جورج ارداحي دغري كل العالم العربي بيقول لك من سيربح المليون. هلا مؤخرا البرنامج اللي عمله المسامح كريم كمان، مسامح كريم، برنامج بالعراق للمرة الثانية، بالعراق بمناسبة شهر رمضان الكريم. مرتين. نسيت شو المليونير من شيء هيك، نسيت، انا مش شاطر كثير بالاسماء، بس سبحان الله يعني هودي اشخاص ما يا الله حمسني والله، صار نفسي اتعرف عليه لجورج قرداحي. فيكتور انا كثير مبسوطه بالحوار معك. خليكي. بس هذا الحوار يعني هلا احنا هيك عملناه على راسي، بس انه حوار ثاني. تسلينا. معلش ما جابوا لنا قهوه، اسمع. لا ما جابوا لنا قهوه، يا مش مشكله. هلا احنا بنروح بناخذها لحالنا بنجيبها احنا. فيكتور سؤال انا ما سالتك اياه، بس حاب انت تساله لحالك. شو السؤال بدك تساله لحالك وتجاوب عليه؟ هذا اصعب سؤال. بدي اقول مقتنع انت يا دكتور بكل شيء عملته، وشو حابب تعمل عن قريب؟ ومثل ما قلت لك ناريمان قبل شوي، بدك ترجع تتخلص من الكسل وتعمل اشياء ثانيه، لازم تجارب ثانيه. يمكن انا بقول حتى جاوب على حالي، بقول مثل ما عودتنا يا دكتور انك دائما انت تتخطى المسافات وتتحدى حالك وتتحدى الظروف اللي انت موجود فيها. ارجع مثل قبل وحرك حالك اكثر. والله وعشانك كمان يا فيكتور. فيكتور انا بعرف انه انا قبل لا انهي، انت عندك كمان تجربه قراءه كتاب اللي هو الكتاب المسموع، وهلا هذا صار كثير يعني الناس بتبحث عنه. انه ما بعرف انت عندك كانت محاولة واحدة للكتاب المسموع؟ بصراحة عملت اكثر من محاولة، بس اهمها اللي عم تتفضلي فيه ناريمان كصديق بالسفارة المصرية باوتاوا. نعم. السيد الهادي بوجه له تحية. سجلت له كتاب، هو كمان من الاشخاص يلي بيكتبوا حلو، بيكتبوا خواطر. أنا بحب كثير الخواطر السريعة. نعم. يعني مثلا بعطيك فكرة من الأشياء اللي بحبها السريعة، مثلا الحب البشري سريع الانتكاس، إذا ضمنته شركة تأمين صارت إلى الإفلاس. فهو بيكتب بهالنوع بهالطريقة هيدي. عملت له كتاب بالفعل، وحتى عمل على اليوتيوب قناة له هو، ونزل هالكتاب بصوتك. يعني عم نحكي كتاب تقريبا يمكن 300 صفحة ما بتذكر. اوكي. بس كله خواطر هيك. وبوجه له تحية كمان لأنه راح على مصر وعمل له إخراج جميل جدا وحلو. وكانت تجربة كثير حلوة. ايوه. ورجع حاول يتصل فيي مؤخرا، أنا كنت بانشغالات ثانية يعني. ايوه. نرجع نتواصل على راد نشوف فينا كمان بهذا الاتجاه. ايوه. فيكتور أنا كثير سعيدة والله بهذا اللقاء عن جد، وبشكرك من كل قلبي. ألبس نظارتي أشوف إيش فيه هلا، مين معنا مين مش معنا. طيب فيكتور بتحب تحكي إشي تاني قبل لا أختم؟ إحنا بانتظار الكتب المسموعة، وإذا عندك إشي تاني تحكي احكي. أنا بس بدي أقول لك أنا بتشكرك من كل قلبي ناريمان. أنت من الصديقات اللي بعتز فيهم، لأنه صديقات بضيفوا لحياتي كتاب جديد، كتاب فيه كثير من الاحترام وكثير من عرفان جميل وكثير من المحبة، ومن السيدات يلي الإنسان كل ما التقى فيهم بحس نور جديد فات على حياته. حبيبي يسعدك. وشكرا على محبتك اللي ما في أوصفها بكلمات، لأنه محبة فياضة ومحبة نابعة من القلب. وكمان حابب اقول اخر شيء، تلقائيتك كثير بحبها ناريمان. انت من الاشخاص العفويين
ما كثير بيرتكزوا على الاشياء اللي مكتوبه او على الاشياء هيك اللي عندهم اياه بقلبهم وبفكرهم بيطرحوه على غيره. فانا هذه الشغله بحييك عليها. يا الله يا فيكتور، يعني لحظة هلا اللي بالكاميرا. أنا يا جماعة والله كل كلمة بحكي لي إياها هيك بمدح لي فيها، والله عن جد أنا بشعر بالإحراج. أنا بشكره من كل قلبي فيكتور. هلا أنا وأنت هيك مع بعض فيكتور، بشكرك من كل قلبي، وكلامك أنا لإلي عن جد رح أعتبره شهادة وبعتز فيها. وانت صديق عزيز على قلبي، وهي معانا كثير ناس عم بيتابعونا. ويا جماعة تابعوا فيكتور دياب على قناته على اليوتيوب. وهلأ هو طبعا وعدنا بعدة فيديوهات جديدة مع قصص قصيرة إن شاء الله. وبعد هيك إن شاء الله إنه إحنا نقدر نسمع منه الكتاب المسموع، لأنه فيكتور صوت يعني متعوب عليه بصراحة، يعني حرام، يعني احنا لازم كل يوم نسمعك فيكتور. وأنا بشكرك من كل قلبي، وأنت نورت صفحتي والله. يعني أنت هلأ هيك بصمة بصفحتي تركتها. هذيك البصمة الكبيرة عندك يا نريمان، شكرا كمان مرة لك. وحابب أقول كمان أنا كان بفرصة ل3 أسابيع ابتداء من الاثنين اللي راد نرجع إذاعة الشرق الأوسط، اللي هي بيتي الثاني ومحبتي يلي من خلالها عم طلع على الأحباء المستمعين كل يوم من الاثنين للجمعة بموجزات الأخبار اليومية. طبعا الأخبار مع الأسف أكثرية الأحيان بتكون أخبار سيئة نريمان، بس بالرغم من هيدا كله بقول انه الحمد لله في عنا وسيله اعلاميه 24/24 باللغه العربيه تجمعنا باحبابنا العرب الموجودين هون وبكل مكان. فكمان ان شاء الله ابتداء من الاثنين على راد نرجع هيك بحركه اكثر كمان. احنا كمان بنحب اذاعه الشرق الاوسط، وبنحبها كمان لانه كمان فيها فيكتور وهديل وناس احنا اصدقاء بنعرفهم. ومعاي كمان صديقتي الغالية على قلبي، يعني أم جنى حبيبتي روحي، هاي لإلك حبيبة قلبي. أنا كتير سعيدة إنه أنت معايا هلا يا حبيبة قلبي. اسمحي لي بعد كمان لأستاذ حسام مقبل نوجه له تحية كبيرة. أيوة. على طول بدعينا على نشاطاته الحلوة. حسام طبعا، حسام تحياتنا لحسام أكيد. بوجه له تحية طبعا، وبتشكروا على الدعوة لنا اليوم. نحن اليوم بيوم التراث المصري، شفنا قديش مصر أم الدنيا، مش بس بمصر ولكن برات مصر كمان. فتحية له لكل المنظمين بهالنشاط الحلو اليوم. وصحيح انه عم بتشتي شوي الدنيا، ولكن قدرنا نستفيد من تمطر علينا يا جماعة. طبعا انا بدوري بشكر فيكتور، لانه فيكتور هو اللي وجه لي الدعوة انه اليوم اجي هنا ونعمل هذا اللقاء. هيك قلت له يلا لقاء سريع، قال لي يلا لقاء سريع. انا بشكرك فيكتور. شكرا نريمان، شكرا لكل احبائي اللي تابعونا. شكرا، بنحبكم من كل قلبي. أنا كمان بحبهم من كل قلبي. ويلا هلا بدي أقول لكم يا جماعة فاصل محبة ونواصل. كتير عزيز علي هذا اللقاء، كتير مش شوي عن جد. يعني فيكتور من الأصدقاء اللي أنا بحبهم كتير وبفتخر بصداقتهم بصراحة. يلا هلا بدي أقول لكم فاصل محبة ونواصل، وإن شاء الله انتظروني الأسبوع الجاي، عندي لقاء كمان كتير حلو مش رح أحكي عنه هلا، بس لقاء مميز. يلا مع السلامة.